يا ولية يا سكوتي، بني ما مدي ايدي عليك. طب مدي كده وانا هديك بالشبشب. ما انت اصلا اهلك ما عرفوش يربوك عشان تمد ايدك على جوزك. مالهم اهلي؟ ده اهلي مربيني احسن تربيه. انت كنت بتحفي كده ورايا عشان تتجوزني، انا كنت برنسيسه عزيزه. ما واضح وانت بيت شبه خالتي عزيزه وميتها محروقه. انا همشي بدل ما تكت جنايه هنا. يلا مع السلامه. افكر يلا بينا. يلا بينا. انا مش عارفه فين انت عايشه مع يقيتا. يا اختي والله ما عيشنا في نكد. مش عارفه يقيتا ايه، مش عارفه. هو كل يوم خناق. روحوا لابوكي، كل يوم عيشنا في نكد. مفيش ميه واحده هي بس، مفيش خناق. خلاص يا بيت مش طايقاه، هرفع عليه قضيه خلع. انا مش عارفه انت عايشه مع يقيتا ازاي، حتى مخيمش بيديني مصيوفي. دي انت بس بتديني مصيوفي. ده اصلا مش هديكي حاجه، طلع لابوه جلده. انت عارفه بردك بكره العيد حتى زيتني هديه. انت بتديني عيديه. انت متاخدي ليه منه وانا موجوده؟ ها خدي خدي يا بنت عديتك اهي. شكرا يا ماما، يا احلى ست في الدنيا اللي مش بتتخانقي. قلبي معاك والله يا حاج. اقعد يا ابني اقعد. انا مش عارف انا النكد بتاع كل يوم ده. عمرك شفت رجاله بتنكد؟ لازم الستات كل يوم نكد نكد نكد. انا خلاص يا ابني تعبت. انا مش عارف يا حاج، كل يوم نكد الصبح ونكد بالليل. مخلوقين للنكد طبعا، مخلوقين عشان نكدوا على اللي جابونا. يجديك يا حاج اخش عليها امبارح عشان اخد مصروفي عشان محتاج فلوس. تقول لي معيش واخد من ابوك؟ طبعا ابويا هيديني. ابويا مش بخيل زيك يا ماما. طبعا يا ابني ما بخيله، طلع زي ابوها. طب يجديك ادخل عليها النهارده اقول لها فين العيديه بتاعت بكره بتاعت العيد؟ تقول لي خد من ابوك. طبعا ما ابويا هيديني. شديني يا حاج تاخد منها وانا عايش. خد خد يلا يا حاج. لو ما كنتش تحلف انا مش عارف. انت مكتوب عليك يا حاج النكد. نعمل ايه، نصيبنا. قلبي معاك بقى يا حاج. ايه خدت كام؟ خدت 402. وانا خدت 400. يلا خش انت على ده وانا اخش على ده. سيك يا بابا، يا احسن يا احسن اب في الدنيا. اهلا يا حبيبه قلبي من جوه. ماما دي نكت نكت نكت. مش عارفه ايه وهي دي. اه والله يا بنتي عندك حق. مش عارفه ليه يا بابا ستات كده نكتيه. فانت يا بابا بقى خايبان. من امتى اصلا وانا كنت بنكد؟ انا كنت غلبان. انا يا بابا كنت اخد مصروف من ماما وهي ما تديش تديني. انت بقى يا بتديني احسن في الدنيا. لا طبعا ما اديش، ما هي بخيله طلع زي ابوها. يديك يا بابا ما اخدش مصروفي وهي ياخد الفلوس بتاعت باقي هي عيديه. لا طبعا يا حبيبه قلبي ما بدنيش. خدي احلى عيديه هم. يلا انت احلى اب في الدنيا. تسلميني يا حبيبة قلب. أنا مش عارف يا ماما أنت ليه عايشة مع الراجل ده، هو ده يتعاشر. أنا يا ابني والله عندك حق، ما أنت كنت قاعدة عند أبوك أكلة شاربة نايمة ببلاش. أنا مش عارف إيه اللي خاص بك على كده. أيوة كنت عايشة مالك. أنا مش عارف إيه اللي خلاني أتجوز الجوازة دي. ده هما أصلا الرجالة نكدين يا ماما. طبعا نكت نكت نكت. وبيقولوا علينا إحنا إيه بقى؟ نكدين. الستات دول أبرياء، إحنا أبرياء. حتى دخلت له عشان اخد مصروف منه، مش عايز يديني كده يا ماما كده. انت يا ماما بسم الله ما شاء الله عليك تطلعي عمه زي جدي. وفي حد يجي زي جدك؟ طبعا ما واخده تربيته. يجديكي يا ماما اخش عليه عشان اخد عيديه لبكره. يقول لي امشي مش هديك حاجه، روح خد من امك. امك معاها فلوس قد كده؟ ما انا عارف ان انت معاك فلوس وهتديني وتاخد ليا يا حبيبي وانا عايش. خد وانا حرمك من حاجه؟ خد عينيتك يا واد. يا ماما ما تحلفيش يا ماما. يلا هما كده رجاله نكديه جوازه نكد كده. لابسه بقى اتعشت قوي. اتعشت اتغدت وفطرت وايه؟ يا رب يفضلوا متخانقين كده على طول.